عارف تنفيذا لعقوبه لجنه المسابقات لطرده في المباراه اللي فاتت مع المقاولين مع غرامه 5000 جنيه. كمان الجونه بدا المباراه بغياب كابتن الفريق نور السيد اللي اتطرد في مباراه المقاولين ايضا. المباراه بدات واستحواذ كامل للمصري على مجريات الامور، وواضح نيه الكابتن طلعت يوسف للفوز بالمباراه بدري جدا. مؤمن زكريا اضاع هدفين محققين في اول 20 دقيقه، وكمان محمود عبد الحكيم وعبد السلام نجاح هدفين اخرين. في حاله توهان كانت واضحه لدفاع الجونه، اضطر الكابتن انور سلامه يدي تعليماته من بره لدخول مصطفى فؤاد بدلا من فيليكس لتدعيم دفاعاته، واعطاء تعليمات لصمويل للقبض على محمود عبد الحكيم مصدر خطوره المصري. محصله الشوط الاول يا كابتن شوبير الاربع هجمات الخطيره جدا لفريق المصري، وانذار وحيد في المباراه لعبد الله السيسي في الدقيقه 19 من الشوط الاول. يعني تراجع في اداء الجونه واضح جدا. تراجع واضح وتوهان بصفه عامه في اداء ماتش فريق الجونه. شكرا جزيلا الزميل حمد القاضي من ملعب الجونه بالغربيه.